عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام والجميع بخير. أقول الله يجازي راعي الحسن بإحسان، الله يجازي راعي الحسن بإحسان، والله يقدرنا على رد الجمايل. من حكمته عشنا وعاشت لنا عمان، قابوس يلي بعينك عمان شايل، اسم تعدى حدود واوطان وزمان، اسم على وجه الزمن ما هو بزايل. قابوس معنا للحضارة هو عنوان، دامه حكى ما هو بحكي القوايل. بين الامس واليوم شتان شتان، عقب المحل دامت علينا المخايل. الامس حرب خذت صحب الامس حرب خذت صحب واخوان، متشتتين بارض كلها قتايل. واليوم صفحه كانها الفجر ليبان، واليوم صفحه كانها الفجر ليبان، صفحه تبرهن اننا قول وفعايل. لا نبتدي ولا نعتدي ونراعي الجيران، ونحفظ حقوق الجار واحنا قبايل. ما احنا اولاد اللمس يا مغني الدان، ما ظلنا شاهد من خيار السلايل. متعززين بديننا وهو ختم الاديان، ونترك حكاوي السفه واهل الرذايل. دام الوطن نادى تراحن فرسان، دام الوطن نادى تراحن فرسان، نصنع عشانك لو بغيت الهوايل. لبيه يا قايد ولبيه يا عمان، آمر وتلقى عمان جاتك عوايل. أوصلتنا يا سيدي لبر الأمان، لين أصبحت تضرب علينا المثايل. أعمالنا اسم على من دون تبيان، أعمالنا اسم على من دون تبيان، مجد شهد بن اللوايل أوايل. أعمالنا بيرك فلا تحتاج إعلان، تسقى بدم القلب تنبت فسايل. والمجد ما هو في عماير وبنيان، والمجد ما هو في عماير وبنيان، أو ناطحات السحب فقر تمايل. المجد رجل رفع بأصحابه الشان، بالحلم والعلم نسمو فعل الجمايل. علمتنا يا سيدي حب الوطن، وأن الوطن ما هو بعنه بدايل. علمتنا بأن العمل صدق وإيمان، ما نحقر الأعمال لو هي قلايل. علمتنا كيف الصبر يبني إنسان، وانته بنيت عمان شلت الثقايل. شفنا بمنح لما من البعد ركبان، جاتك تسابق فوق حمر الذلايل. ما هو على شيء غير صدق وعرفان، لجلك مدامك دوم جزل الفضايل. وشلون ما نفخر ونفرح ونزدان، واحنا اهل الغبرة اسلال الاصايل. الله عطانا خير وانعام واحسان، والشكر للي ما تروم الشمايل. واحد هو قابوس ما كنت اثنان، ما حدا شبه راعي الفعال الجزايل، ما حدا شبه راعي الفعال الجزايل. والسلام عليكم ورحمة الله.